الصوت قدام كلهم صوت وزبد، الراس يطبخ من سطر والكبد يزبي غلة. يا نايف ابن دخين جالك اخبارنا ولا بعد انظارنا يمك وحاجتنا نصدك بحلها. هذا كلام اللي نخاني يزهمك يوم الاحد يبي بضامن القصيدة والبيوت شلها. يقولها جبل وهو مسجون والشايب فهد ازهم على شيخ النشامة والنشامة كلها. لجيت في مجلس عيال الشايب انهم واجتهد صوت يجيب الرجال اللي يظن ظلها. حماية السقا نهار الكون جزرنا المدد رؤوس الرجال اللي ملابس الفخر كفولها. ويحضروا للصوت قدامك لهم صوت وزبد، الراس يطبخ من سطر والكبد يزمي غلها. مثل السكارة ساعة الفزعات ما تنظر لحد تطع على رؤوس الافاعي والسيوف تزلها. وقف وعينك خلها للحوم.